اكتر واحد كنت بصيح على تشكيله ريال مدريد المسربه ان هي احتمال نلعب بيها ارسنال، بس خلينا منطقيين شويه كده، خلاص مفيش حل، احنا قدام امر واقع دلوقتي. تعالوا نتناقش سويا كده على تشكيله ريال مدريد اللي احتمال كبير جدا نشوفها. اولا قبل اي كلام خلينا باذن الله نتفائل ان احنا نشوف المنظر ده بالليل، لان احنا عشنا بالمنظر ده كتير يعني، بغض النظر ان في منظر زي ده، بس لما تبقى دي جماهيرك فخليك مطمن. مكسب خساره مش فارق معايا غير ان انا اشوف الرجاله دي بتعمل اللي عليها وبتلعب الرجاله في الملعب حرفيا، بس اي حاجه تانية مش فارقه اعتقد مع كل جماهير ريال مدريد يعني. بنسبه كبيره لاعب نص الملعب اللي هيسقط بين المدافعين بتوعك هو سيبايوس مش تشاومين. سيبايوس كويس جدا ان هو يخرج لك بالكوره وبيعرف يخرج فعلا من وسط الضغط، وبلينجهام محتاجينه كتير جدا قدام لانه بيعرف يفنش كويس، بغض النظر عن الفينش اللي فات يعني بتاع الماتش اللي فات ده يعني، بس بلينجهام برضه يا جماعه. عارف انك بتفكر دلوقتي هتقول لي طب والاب، اعتقد انك مش حابب تشوف فران جارسيا غير وانت مضطر حرفيا بعد ما يعني اي حد على الشمال يبقى خلاص خرج كل اللي عنده من ايجاب. فران جارسيا حسسني ان انا بتفرج على روبرتسون بتاع ليفربول، هو عايش لسه في 2009 بيستلم الكوره ويرفع عرضيه ملهاش اي 60. الفكره يا جماعه مش في التشكيله، الفكره ان احنا عايزين رجاله في الملعب بجد.